البلدي باش نبشركم، الملعب البلدي الفلوس ديالو كاينه وغيتعاود كامل ان شاء الله، غيتقاد كامل. شنو اللي كاين هو انه الشركة اللي كان الشركة اللي كانت عندها الصفقة ديال la pelouse زائد la tribune، مع شي ديال غلاء الاسعار بحال تنقولوا، تنازلات، s'est désistée، خرجات من الصفقة لان مع ارتفاع الاسعار ما كانش بامكانها تكمل ذاك الملعب البلدي، وخرج صفقة واحدة اخرى وتم التعرف على صاحب الصفقة الجديد. والان ان شاء الله راه بصدد التحضير باش غادي يعاودوا هذاك la pelouse وهذيك la tribune ان شاء الله. ومازال كاين امور اخرى غير غادي يكون ان شاء الله مازال تنجتهدوا فيها تقدر، ولكن هذه ما تحسبش عليا، ولكن غادي نقولها ان شاء الله غادي يقدر يكون كله éclairé وغادي ربما يتغطى كامل. donc هذا تنجريو فيها، ولكن مازال ما عرفناش واش عندنا التاكيد ولا لا. ولكن اكيد انه دابا داك ال terrain الميزانية ديالو كاملة كاينه، مسالة وقت وغادي يكمل ان شاء الله. حنا ما كرهناش هاد السنة يتعطل شوية، لان بغينا الفريق ديالنا حتى هو كذلك هذا موضوع اخر، بغينا يلعب في المدينة ويدخل الجمهور باش يحفز الفريق، لان بغينا الفريق ديالنا يرجع لقسم الاضواء. ولكن الى على حساب، حيت كاين حنا بالنسبة لنا كجماعة كاينه واحد المؤسسة اللي هي l'ANEP، وكالة تجهيزات، وكالة الوكالة الوطنية للتجهيزات الاساسية، يمكن هي اللي عندها تتسمى la maîtrise d'ouvrage déléguée، هي العمومية، هي ماشي حنا الجماعة اللي متبعين، حنا يلاه تنوفروا الدعم مع الشركاء. ولكن هاد l'ANEP هي وهذه ديال الدولة، فيها الثقة وفيها المصداقية وفيها الشفافية، وهما اللي تيخدموا معنا المسرح وهما اللي تيخدموا دابا في الملعب البلدي. ونطلبوا الله الامور ان شاء الله تمشي كيف ما بغينا. شكرا.